سلامت أنا قبلنا كميت أنحو فتواتنا كبراتن بيت سب مارداتا يمس نسعة زينة بخم كنبلوم مزواردنا يوم حد أرتي وأنا وزعباتات حزنا لكم قريبنا لنا مس channelنا حبركم تنحوم أب تقرأي لعلي خلتها شحتكالات تمرتي كامون لعلي حاد شحتكالات عنا كم زعنات عبيروم محبر لما تقرأي ما بالعلي 4 مليون بر عب شدشتو ورداتاتنا حد عمت تنحو كلتا بروجكت تقبرا محاش من بابرو محبر سبكة تسالت يام محبر لما تقرأي نزقالت أتلومي مسي يونيسيف بيرو حرشان قطر لمعتن بيرو تعنا نابستخايدة سنسرعات مفررام سند سمع يوم عبت سنسرعات مفررام فتام سرح محبر لما تقرأي ايتا تسفاي قبرز قابهير ازي ما بسار تقبرا محاش من بابرن مدلاو لمع مقبن نتقالعتي ما راح تسرع عدل سرح زفترن تعنا مسارت تقبرا مقاقباسنا مازا مسارت تقبرا كم زخونا قليتهم مسارت زي بالعلي 4 مليون بر عب شدشتو ورداتات تقرأي أطبي عدوا نعدير ماجو ندام خونن سامرن نحد عامت زتصنحو كلتا بروجكت تكبرانا من محاش من نواورو محبر سبكة تسالت يام زي بروجكت نلعلي خلتا الشحمة راح تسدرا ديتات تربحت زقبر يوم حلافيت بيرو فاينانسن لمعاتن تقراي دكتور محرت بينا حويتن داقمان تسن تقراينا من رقاقات يسرح كم زلو دحر مقلات نايز مرأياد ما محبر لمعات تقراي تسرحو زلا بروجكت مرأي كاليوم أبا تقراي زلو تقبن مفتاح محبر لمعات تقراي بروجكت من محاش من نواورن مدلاو لمع مقبن مجمارا زناد كم زخونا زقلت دكتور محرت إذا بروجكت بوزحات تربحت زقبرن كسفحن زقبا كم زخونا تزاريبا يخون مبار زي بروجكت مستاب تقراي زلوت أقمت النتاطر ولا كوحد انتخونا أبز بروجكت زي ساتفا ديكانستيو أب ممرات انت بروجكت عوت النتن فتحاو كخون كم زقبا قليتن دكتور محرت بسنكيت انت تاوكينات تقراي نعمتات استهانت بروجكتات كم زعنون ببوزح نقر محبر يكونم تقراي دحريت كم استملسا دحر محبارا كما بنات لعلي غلتا شحتكالات تمرتي كمون لعلي حدا شحتكالات عنا كم زعنو حبيرونيا بخالي زينا العلوت حلفتي جزاء بيت مخرج تقرأ بالدسابة مسبب سلطانة إمباسي أمريكا تزراري بمتوهيلهم بمختلف قبائل دكتور دجن مزقب استمرحه قجل لوخ جزاء بيت مخرج تقرأي التي 9 سنة 13 عام تمرتها بالدسابة مس حلفتي إمباسي أمريكا تراخيبهم ميت أكايدو لا أبت ميت قد عفتات ماسم بريتوريا هلو بوليتيكا خونتات تقرأي تمزابل تنحاويسو سفي حزة تغيرو توكلت جزاء بيت مخرج تقرأي بفلايد ما مرار حتى نحن حتودبات ونزر كابو بالدسابة مس وكلت كالات عالم لخاز قبر وزلون رح ركبات نتقراي ونطبقوا نصرت زفترن توسخ التوتات كون كم زخلني نقارلو بخالي زينا معقوب تمزابلتي بزت دربي بومبا بالعلي سو قدات سعيبهم لو ما انتي على 10 سنه 13 عام تمرت ساعه 3 ابن داباغنا معقوب تمزابلتي هاندبت بزت دربي بومبا شمنت تمزابلتي قوسيلهم اللوم مقنيات حدغا نصركان تزيكون ابتخوا بزلو زي حق عدنا سيعو زقاطم زلو تدغاغمت نصت تصقمات نتمزابلت اب حدغا تحلوم كم زلو يزنقار اتوم قدات بصحم تمزابلتن أو هوسبيتال توسيدهم كم زلون يقلت لهم تمزابلتن جزاته حدنا تقرأين زي من بلاسهم حزننا كين رسع غيرنا لزبلو زم تمزابلتي ما راح يكونوا كل حوارات سوا أب حدا متكال ربيبو تقرأي تعبيلون تسقاقر المنقد كفتر كم زلو ما قاليت سلازغنا كل زلو بوليتيكا فلالاي بسلام ومنقد سفتحو تمزابلتينا مربتهم كملسون زترف هزبي بسلام كنبرن منقست فيدرالون بوع بريتوريا مسرت تمزابلتن سدسنياتات نتقارو كملسن جزاته حدنا تقرأين أبنور كملسن بتري حاتيتهم اللوم مردا تايمس ناب زواردو خالي حابريتان تنسجر من قد داير إثيوبيا ناب إسرائيل زقبرو برراك ساو سنبت كم زقوارت أفليتو لهم إسرائيل زحالف عربي قبل على إيران زكايدو تمتقعت سعيبو خلتين هاجرات هابن نحد حدن متقعت أير مسائل يكايد على أتججت كابز العالم دحر نابتن هاجرات زقبر بررات هالتقاريتون معرفون فرتن تعازين الله من قد داير إثيوبيا وناب كتماتي الأبي بإسرائيل زقبرو زنبر على 10 تسمونا بررات كم زقوارت أفليتو من قد داير بزوج مقلتي كاب ديسابا ناب تل أبيب ناب ديسابا زقبر برراتات كساب 15 سنة 13 عام تمرت كقارج مخانو نعماوي لحبيرو لهم قدايم ستار إسرائيل بنجامين نتنياهو تناب عاوتي سقاقر لزبلو تدراو سرحيت كوتل مخان ما يقلت أما دبر حيل أير هاجرو عدت زكايد قدايم ستار إسرائيل لا على رأس كتما إيران تيران زركب كل أير كم استقاصرت دقي مرقاقيتو أبزو خينات زخلت علامات نمعوات نسرح لنا نساتهم دما سقات نيكولا راو موقادن سقات مسايلات موقادين أيلو تقدم أي منيستر نتنياهو حزنة هاجرات هابن نحد حلن زفت مو
መጥቃዕቲ ኣብ ክልተ በመምቃል ዕላማ እስራኤል መሳለጥታት ኒውክለርን ሚሳይልን ክኸውን ከሎ ኢራን ድማ ዕላማታት ንሰላማውያን ሰባት ዕላማ ዝገበረ ኢሉ ንነበርቲ ከተማ ቴህራን ካብ መንገዲ ውፅእ ንብለ መለና ድሕሪኡ ስጉምቲ ክንወስድ ኢና ክብል ሰራዊት ሃገር ዝወሰድዎ ስጉምታት ተብሪህሎም ተቐዳማይ ሚኒስትር ኣብ ማዕስከር ሓይሊ ኣየርን ዝሰርሑ ዜጋታት እውን ብምስካን ብሓገዝ እግዚኣብሔር ክሳብ ዓወት ንረክብ ስጉምቲ ክንወስድ ኢና ኢሎም እስራኤል ዝሓለፈ ዓርቢ ኣብ ልዕሊ ኢራን መጥቃዕቲ ካብ ትፍጽም ድሓር ብውሕዱ 270 ከም ዝተቐተሉ ሚኒስትር ጥዕና ኢራን ኣፍሊጡሎም لوخ إرترا وديس أبازة كايدو تبايلو فتام قدات إمباسي هاجر إرترا بإثيوبيا حبرة أفريقيا نايت بنيان برهم ملخت بريزيدنت سياس أفورك إنا بومبر محمد علي يوسف بزيهم لومي 10 سنة عسران حموشتن فتام قدات إمباسي هاجر إرترا بإثيوبيا حبرة أفريقيا نايت بنيان برهم مسحدش بومبر حبرة أفريقيا خوين استمرت جوبتاوي أيت محمد علي يوسف ترحبو نايوهانا ملخت بريزيدنت سياس أفورك بزيهم إثيوبيا إرترا نبز العالم اتفقنا بزات والوقت من تاي إمباستاتن زيعات وازبل دما بوزحات زلو حتى خوينولو أبز غرباوان أمونغو خلتين هاجرات تفتير زلم متفنان نبدأ ما يجتش كيا من رح سجاتن صلالي ركاب بوجنا ديسابا في دجا بحر نمركاب كوها بتصنح مجلساتن ستوسد تبجسوتاتن بوجنا اسمراون تدجا جام جبر ملسكم استوهابي في اليوم أبز حلف قلتسوم من استراي درب غلاتون أكل نايتن عرجز خيد زلا وترينيرون أتي إيرتراوي منستر حمام سفح علي كان بوليسكينياتن إثيوبيا واشتهاجر تحت إيروسترف زي مخانة خالي زعبيت أجميو تنك ودكت زعلف تقاتل سرعات إثيوبيا كابزغنا روحيتات زعبي زي كان مسفنا مسفح في التحسس بازنكل زينات كاكت جبت نايمد لاي عمات بحرياتهم بحلف دمانا بحر قد كان مسفحفحن مسكوت بحر كتمن زعمد لاين كلهم زحلف سرعات ناود كت زمرهم حدور حمامي يقيلو والله حلم مسفحفح علي كان بوليتيكينياتات إثيوبيا بتدقاقام تسعير كبكع كساب حزي كاود كاسم كنقح زي مخالم زقرميو أبز حلف حد عمت دقسينا يزحمام زبع وتكقاو سمعنا لنا تلمدين تنتانو جيوبوليتيكا محبرا من رحويتات راح زي كونن كلها من قسطا ميدياتات نتعدمو نخالقوا كدناقر زي يقولون تخونون هزب إثيوبيا تفاح حمامون كدق حلو يوعل لهم موجودهم بغندي عبتفلو تزوج وياوي تاريخ إثيوبيا سرت أي بمال قليت أولهم إذا كم زيلون كلهم أبير تراب كنا تسوى مسلات قلم حشت كراب فتن الخونتات زيجاتات كما سرتن كيدن نمهدام كابها قريوت مهلهم ريبورتر بايتو سوى مسلات حبرات هاجرات فليتهم قدير تراب أجندة نايت مال الجمر ما بالحمسان شعتن سرعة خوا بايت سوى مسلات حبرات هاجرات كابز نور أجندة تحادي نيرو وكيل رابورتر سوى مسلات أبير تراب محمد عبد السلام بابي كير نبيت مخري أبزوز زبزب قلم حشات كم استقبل كون تعبر كم زلهم زغطلو جسات سوا مسلات كم زلو جنا جنزيبهم كابزيوم إيرتران مرمرت حبرات هاجرات مع زوا كم زخفتتن عم داي محبرة مسلات مع بالتات كم استراينا ملكيتهم أبا محبرة مسلات كم تعنان تمرتن كمون عم ديات مخنشاب دكان ستنت عمتن مع بالتات كم استراي زملكتت رابورتر أبا تحزا كنا تسوا مسلات جنزخون لو تكم زيت رايا بريوم سيفيلاون بوليتيكاون مسلات بمنقستي جهاسو كم زلون إيدوننا ومعسرتي غزل كم زلون زملكتت رابورتر بزحات بزي فتح تاثيرهم كم زلو بمقلات إيرتراوين كي يسروا وكي يقتل فريحهم هاجرهم قديفهم يهادمو كم زلو زستبها لرابورتر أبت هاجر تحطت نتن العلن حقم كم زلو نبريهم أب قبر ملستي أبت بوتازنا بروكل منقس إيرتراد ما تزوج أبت مخنان كم تلمود جبت زي بلون زي ترقاقت أن حبري تقريب اللهم أزت أبت قلت نتن تحطت نتن ميزان زقور ليكبل دما قليتهم أمباسادر إيرتراب ودحورات هاجرات ويزرو صوفيا تسفى مريم أب زقبرتهم درازل نايمة بالعسران حدن كفل زمن ممليسونا قدر زخير قد سال عقرقر جهزت عقراو حقي رقصت فتحن سنة وحسنة مسلاتن قانين اللو زلوان مخانو أسميرات اللوم أمباسادر صوفيا سعوا بزي عالماو مرحنة تسئين اللو زلو قومت يا عقراوانن عنودن متكلاتن نايتتا زبح جوجلو أو قاعدة غازات ولون زلوان هاتي أو تعبيتن عندران زي تصعد بوتحيزلوم أزد ما بقتال عقراو سلام مرقعن حدا يا صعبين زلويوم عقراو حق دليتاتن حلمتاتن نايوسنات حيلتات ويوغنات نامقل قال درجة وريدو نتوم بستفلالي أسماتن قلواباتن زولعو نايورارن عبللان وقعت كلاخلو أبزي خلو الدرجة بتحلوم جملة قست عقراو حقي رقصت فتحن سنة وحس مسلات سابن بتشكانن تحطات نتن بزي ولا قبابي فتسملو كتبل نتقباتي مدارة أسمعام حيلتات مكلخال إسرائيل لابان كينات حدش تمززوانا وتدرو أزاز إيران قتيلهم حيلتات مكلخال إسرائيل لابان كينات وانا وتدرو أزاز نورن حد كابتهم العلوت وتدرو أزاز إيران زخونا
علي شادامين كم زتقتل فليتهم اتعزازا ما خلى تيران ابزركوان وانا بيت صحفته بستفت متقعت نفرت كم استقتل يتقليتهم علي شاداماني نتام جمرتانا يزورحي بدبداب نفرت اسرائيل استقتل حلف ستاف نبر عالم عاري راشد تكيو زنبر مخاني تحبيرهم بريزيدنت ترامب اخيوا جي 7 قاريتهم ناب امريكا مملاسهم دما تقليتلو بريزيدنت امريكا دونالد ترامب اخيباتات جي 7 زكايدلو كندا لقيقو لمعنت نكون واشنطن استملسه اما خلاي مبراق وتادراو طرتاتنا تواسو نممصوم سعيبويو ابزناي ما خلاي مبراق متفنان اسرائيل ايران تقاتل تحمشت معلتات ناب كبيد كينات اتيوم اتشي بريزيدنت بيت مخري بيراو دحنت اب كونتات نكدالو عزيز كبل فوكس نيوز زابزيبلو ايران لو منكو تقاتلت ميسايلات ناب اسرائيل كم استكوست سراويت مكلخال اسرائيل قاليتلو بز حمشت سبات قليل مقدات كم زوردهم دما تحبيرهم اتمدقعت صعبو عملات هاجر مطنقاتا دول كسمعن كلو سراويت مكلخال اب استفلال كابيتات هاجر زركو نبرتي سراويت زبم ممرحتات كقتلو تناجر ولا اب يروساليم تيلو ابي بنزركو غازطኛታት ቢቢሲ ድማ ሎም ረፋድ ብዙሕ ድምጽታት ነታውጌ ከም ዝሰምዑ ተዛሪቦም መጥመጠንቃታ ደወል ምስተሰምዐ ብውሕዱ ሓደ ሚሳይል ኣብ ማእኸላይ እስራኤል ከም ዝወቅዐ ጸብጻባት የመልክቱም ኣገልግሎት ህጹጽዋን ሓደጋ እስራኤል ኣብ ዘውጽኡ ሓበሬታ ብሰንክቶም ሚሳይላት ኣብ ልዕሊ ሰባት ቀሊል ሞግዳት በጽሒሎም ኣብ ማእኸላይ እስራኤል ኣብ ዝርከብ መዕርፎ ኣውቶቡስ ብዝበጽሐ መጥቃዕቲ 5 ሰባት ብንጣር ተወቂዖም ቀሊል ሞግዳት ወሪድዎም ኣሎ ክብል ወሃብ ቃልቲ ኣገልግሎት ማጊን ዴቪድ ኣዶም ተዛሪቦም ካብ ርዕሰ ከተማ ኢራን ቴህራን ምዕራብ ገጹ ኣብ ዝወሰደ ጽርግያ ካራጅ ቻሉስ ጽዑቕ ትራፊክ ከም ዘሎ ዘርኢ ምስልታት እውን ይበጽሑን ኣለዉ ፕሬዝደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ኣቀዲሙ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ኩሉ ሰብ ህጹጽ ካብ ቴህራን ክወጽእ ክብል ጽሒፉ ነይሩ ትማል ለይቲ እስራኤል እውን ኣብ ሰሜናዊ ምብራቕ ክፋላት ቴህራን ንዝርከቡ ነበርቲ መጠንቀቕታ ሂባ ነይራ ብዙሓት ሰባት ድማ ካብ ቴህራን ክወጽኡ ይፍትኑ ኣለዉ ጋዜጠኛ ቢቢሲ ፐርሺያ ጉንቺ ሃቢቢ ኣዛድ ሓንቲ ዝፈልጣ ስድራቤት ብልሙድ ካብ ቴህራን 3 ሰዓታት ዝወስድ ጉዕዞ 14 ሰዓታት ወሲድላ ካብታ ከተማ ከም ዝወጽእ ሓቢሮም እዞም ስድራ መወዳእታን ክወጽኡ ዕድለኛታት ምዃኖም ገሊጾም ካልኦት ብዙሓት ዝዘራረቡን ሰባት እውን ተመሳሳሊ ስምዒት ከም ዝነበሮም ይሕብር እቶም ካብ ቴህራን ካድሙ ዝኽኣሉ ግን ብዛዕባቶም ካብታ ከተማ ክወጽኡ ዘይከኣሉ ዕርኽቶምን ቤተሰቦምን ይጭንቖም ሓደ ምውጽኡን ምህላውን ከረጋግጽ ብስልኪ ዝሓተቶም ሓዙ እቶም ጽርግያታት ተዓጽዮም ስለ ዘሎ ኣብ ጽቕጥቅጥ ትራፊክ ምዕጻው ምናልባት ዘየርትዓዊ ክብል መሊሱሉ ኣሎ ቀዳማይ ሚኒስትር እስራኤል ቤንጃሚን ኔታንያሁ ትማሊ ነበርቲ ገለ ክፋል ቴህራን ክወጽኡ ሓቲቱ ነይሩ ፕሬዝደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ሎም ምሸት ኩሉ ሰብ ካብታ ርእሰ ከተማ ክወጽእ ኣለዎ ኢሉ ኩሉ እቲ ጋዜጠኛ ቢቢሲ ኣባል ዝኾነሉ ጉጅለታት ናይ መልእኽቲ መተግበርታት ፖለቲካዊ ክትዓት ዝካየደሉ ዘሎ ኮይኑ ካልኦት ብዛዕባ ኣብታ ሃገር ዒላማ ዝኾኑ ቦታታት እውን ናብ ዝንገረሎም ቦታታት ምቕያሮም ተዓዚቦም ብኣካል ይኹን ብስምዒት ኣዝየ ደኺመ ኣለኹ ኣይደቀስኩን ክብል ሓደ ሰብ ጽሒፉሎም ካሊእ ድማ ከመይ ገይሮም 10 ሚልዮን ሰባት ካብ ቴህራን ክወጽኡ ይኽእሉ ይብል እዚ ሕቶ ኣብቲ ዕላላት መልሲ ይረኸበን ዘሎ ኣብ መንጎ እስራኤልን ኢራንን ሰፊኑ ዘሎ ወጥሪ እውን 5 መዓልቲ እዩ ሒዙ ዘሎ كبرانن ቤተሰብ ማርዳታ ይመስል ሰዓት እዚ ሓዝናዮም ሓጽርቲ ዋናዊ ሓበሬታታት ተቀሪብና ከም ቢትና ኣለና ንሰናይ ምክታልኩም ኣዚና ነመስክን ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ምግባር ቤተሰብ ማርዳታ ይመስኩኑ ክብረት ይሃበልና